السلام عليكم ورحمة الله. أرخص هاتف في سلسلة شاومي 12 شاومي 12 لايت. طبعا رأينا سابقا هاتف شاومي 12 برو وأيضا شاومي 12 اكس بمراجعات سابقة تقدر تشوفها عندك بالأعلى فوق. اليوم عندنا الأخ الأصغر من هذه المجموعة شاومي 12 لايت، الأقل من ناحية السعر وأيضا المواصفات. بفيديو كامل راح استعرضه معكم أنا علي سهيل. بسم الله نبدأ. بالنسبة لسلسلة اللايت هي الأفضل لدي من بين الهواتف المتوسطة، ابتداء من هاتف ميسا كيز لايت وصولا لهذا الهاتف. خلينا نتعرف على مكونات الصندوق والمواصفات، حيث يحتوي على شاحن بقدرة 67 واط مع كابل USB Type C، وأيضا الكتيبات الورقية بالإضافة إلى الغلاف البلاستيكي الشفاف، وأيضا والأهم الهاتف الذي يأتي بلون أخضر المتدرج الموجود بين يدينا. طبعا تطلق عليه شركة شاومي لايت جرين، ولونه جدا جذاب ورائع، وبالحقيقة أحيانا يميل إلى اللون الفضي وخاصة تحت أشعة الشمس. وتصميم الكاميرات من الخلف يشبه تصميم هواتف شاومي 12 برو، لذلك لن نتكلم عنها كثيرا. وظهر الهاتف يأتي من البلاستيك، والإطار أيضا يأتي من البلاستيك، وهو يأتي مسطح، ومع ذلك لا تشعر أنه من النوع الرخيص. وحجمه الصغير يجعل مسكته باليد أكثر سهولة، ووزنه يصل إلى 173 غرام. وأعلى الهاتف يحتوي على الأشعة تحت الحمراء لمكبرات الصوت الثانوية، وأيضا مايك لعزل الضوضاء. وأسفل الهاتف يحتوي على مكبر الصوت الرئيسي مع مدخل USB Type C للشحن، ومدخل بطاقتي السيم كارد بدون وجود ذاكرة تخزين خارجية. وأيضا لا يوجد مدخل 3.5 ملم لسماعات الرأس. والواجهة الأمامية تحتوي على شاشة بحجم 6.55 بوصة محمية بطبقة حماية من نوع كورنينج غوريلا جلاس 5، والشاشة تأتي من نوع أموليد وهي بدقة فول HD بلس، ومعدل تحديث الشاشة يصل حتى 120 هرتز. وإذا ذهبت إلى إعدادات العرض يمكنك الاختيار بين 120 هرتز أو 60 هرتز فقط. للأسف لا يوجد خيار 90 هرتز. وأيضا سطوع الشاشة حيث يصل إلى 950 نتس. وأيضا حول الكاميرا لا يوجد ظلال محيطة كما هي الحال في شاشات IPS. والألوان في هذه الشاشة جميلة جدا، وتجربة المشاهدة فيها غاية في الجمال، وهي تحتوي على خاصية دولبي فيجن و HDR 10 بلس. والشاشة تحتوي على بصمة للأصابع مدمجة في الشاشة، ولكن مشكلتها أنها تأتي أسفل الشاشة بشكل كبير، وهذه المشكلة الوحيدة فيها. طبعا ممكن تتعود عليها مع مرور الوقت، وما راح تواجه أي مشاكل أخرى من ناحية الشاشة. وهي تأتي بمعدل أخذ عينات لللمس 240 هرتز، وهي تأتي مسطحة وغير منحنية من الأطراف. والمعالج الموجود في هذا الهاتف هو 778G، وهي بالحقيقة شريحة جيدة في هذه الفئة المتوسطة. ونلاحظ هذا الشيء باختبار انتوتو، حيث حصل على أكثر من 513 ألف نقطة، ولم ترتفع درجة حرارته كثيرا في أثناء الاختبار. ونلاحظ أنها كانت 25 درجة وأصبحت 35 درجة فقط، وهي شريحة متوسطة، لذلك لن ترتفع كثيرا مثل معالجات الصف الأول سناب دراجون 8 أو سناب دراجون 888. ومع اختبار جيك بنش 5 حصل على نقاط جيدة، وهي 788 نقطة في اختبار النواة الواحدة، وأيضا 2978 نقطة في اختبار الأنوية المتعددة. وذاكرة التخزين في هذا الهاتف ليست الأفضل، وهي من نوع UFS 2.2. ومع اختبار الألعاب ففي لعبة بوبجي فيمكنك تشغيلها على أعلى إعداد على جرافيك بلاند سيد، والفريم ريت على ألترا، أو يمكنك اختيار جرافيك سموث وفريم ريت على إكستريم. ومع اللعب لعبة بوبجي فأداء الهاتف جيد عند 60 فريم، ويمكنك أن ترى أنها 60 فريم ثابتة. فأداء مجموعة الشرائح هذه جيدة في هذه اللعبة، ولكن للأسف لا يوجد خيار 90 فريم متاح لهذه الشريحة، مع العلم أن أداءها جيد، وأعتقد أنها الأفضل بهذه الفئة. طبعا رأينا هذا المعالج في عدة هواتف سابقا، ومن بينها هاتف A52s من سامسونج، لذلك فإن معظم الألعاب الموجودة على متجر جوجل بلاي ومن بينها جينشين امباكت ستعمل بشكل جيد. أما بالنسبة لدرجة الحرارة فدرجة الحرارة جيدة جدا مع سناب دراجون 878، وتصبح دافئة، ولكن لا توجد حرارة زائدة أكثر من المعتاد. والشيء الجيد في الكاميرات هذه المرة أنها تحتوي على كاميرا رئيسية بحجم 108 ميجا بكسل، وهي بمستشعر من شركة سامسونج، وهو نفس الموجود في هاتف ريدمي نوت 11 برو. في الوضع النهاري تنتج الكاميرا الرئيسية صور واضحة جدا وفيها الكثير من التفاصيل الدقيقة، وفي أثناء التقريب يظهر بعض التشويش. ونطاق ديناميكي عريض، والألوان نابضة بالحياة. وتحتوي أيضا على كاميرا ثانية بحجم 8 ميجا بكسل، وهي ألترا وايد للزاوية العريضة، وكاميرا ثالثة للمايكرو،
بحجم 2 ميجا بكسل. والصور الخارجة من الكاميرا فائقة الاتساع جيدة ولكن ليست بالحدة الكبيرة. وتعد كاميرا المايكرو بدقة 2 ميجا بكسل تراجع عن طراز العام الماضي من حيث الدقة والجودة والجمالية، كما أنها لا تحصل على ضبط تلقائي للصورة. وفي الإضاءة المنخفضة تلتقط الكاميرا الرئيسية صور بألوان جيدة جدا وتباين ضوضاء منخفض وتفاصيل كافية. فتفعيل الوضع الليلي يعمل على تحسين الصور الملتقطة وتعمل على تعزيز الألوان، ويمكنك من الحصول على مزيد من التفاصيل في الليل، حيث تنتج الكاميرا فائقة الاتساع صور ناعمة مع نطاق ديناميكي ضيق. ويعمل الوضع الليلي بهذه الكاميرا الواسعة على إنتاج صور أفضل بكثير. أما الكاميرا الأمامية وهي للسيلفي فتأتي بدقة 32 ميجا بكسل. والكاميرا الرئيسية تستطيع تصوير فيديو بدقة 4K 30 إطار في الثانية، وللأسف لا يوجد تصوير 4K 60 إطار في الثانية. وفيها درجة وضوح جيدة وتباين عالي وتفاصيل كثيرة، بالإضافة إلى نطاق ديناميكي عريض. والشكوى الوحيدة من التصوير هو ميلان اللون الأبيض فيها إلى الزرقة. والكاميرا 8 ميجا بكسل تستطيع تصوير فيديو بدقة 1080 بكسل. ولو انتقلنا إلى الشحن والبطارية فالشاحن يأتي مرفق بالعلبة ويأتي بقدرة 67 واط مع بطارية بحجم 4300 ملي أمبير، ويستطيع شحن البطارية من 0 إلى 50% خلال 13 دقيقة فقط. والشاحن يأتي من نوع كويك شارج 4 بلس. والهاتف يأتي بعدة ساعات للتخزين، حيث يأتي برام بحجم 6 جيجا بايت مع 128 جيجا بايت ذاكرة تخزين داخلية. وأيضا يأتي برام بحجم 8 جيجا بايت مع 128 ذاكرة تخزين داخلية، وأيضا 8 جيجا بايت مع 256 ذاكرة تخزين داخلية. ونظام التشغيل المستخدم في هذا الهاتف هو أندرويد 12 مع واجهة MIUI 13. في البداية كانت هذه الواجهة مليئة بالمشاكل، ولكن لحسن الحظ أن المشاكل بدأت تحل تدريجيا وأصبحت تبدو أكثر سلاسة. ولكن مشكلة هذه الواجهة بوضع الكثير من البرامج المسبقة والتي قد لا نحتاجها، وهي تكثر شيئا فشيئا حتى أصبحت بحجم 2 جيجا بايت، وهي تصل إلى 23 تطبيق. ولحسن الحظ أنه يمكنك إزالتها، وأيضا كثرة الإعلانات الموجودة في هذه الواجهة. أما من ناحية المميزات الإضافية فهو يحتوي على بلوتوث 5.2 وخاصية NFC للدفع وER للأشعة تحت الحمراء، وأيضا دعمه لشبكات الجيل الخامس 5G. ويتوفر بعدة ألوان، وهي الأسود وهذا اللون الأخضر المتدرج الموجود بين يدينا، وأيضا الورد المتدرج. أما بالنسبة لسعر هذا الهاتف، الأسعار المتوقعة في بعض الدول العربية راح أضعها في نهاية هذا الفيديو، ولكن أتمنى منكم دعمكم للقناة من خلال الاشتراك. إذا كنت غير مشترك لا تبخل علينا بالاشتراك في القناة وتفعل الجرس، وأيضا ما تنسى تضغط لنا زر الإعجاب لأنه هذا يفيد القناة كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.